موقع Rocket League Exchange يوفر لك كل اغراض Rocket League سواء على ال PlayStation، Xbox، Steam، Epic Games، يوفر لك كل طرق الدفع. رابط الموقع في ال description والموقع معرب بالكامل، ولا تنسون تستخدموا كود الخصم VSL. السلام عليكم، اليوم جبتكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع ردة فعلي على افضل اهداف، لا مو افضل اهداف، هالمرة افضل سيفات في Rocket League. يعطيكم العافية على الدعم في المقاطع اللي راحت، وشكرا للدعم، وشكرا للكلام الجميل جدا، وشكرا لكل واحد يشتري Rocket League Exchange يحط كود VSL. والله شكرا شكرا شكرا، يعني لكثير سواء اللي يرسلون انستغرام، يرسلون سناب، شكرا والله، شكرا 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 بحجم السماء. رابط ديسكوردي تحت في الوصف، كل اللي عليكم تدخلون ديسكورد. باذن الله باذن الله قد ما اقدر اني راح اوزع عليكم جوائز زي كذا، وراح يكون فيه بطولات او تحديات بيني وبينكم، وراح يكون في بثوث على تويتش، فتابعوني على تويتش وادخلوا ديسكورد بنفس الوقت، ان في اشياء باذن الله بتصير اشياء كويسة يعني لكم. يعطيكم العافية، خلونا نبدا في افضل سيفات في Rocket League. بسم الله. يقول لك top 100 save او 100 epic save. يا ساتر، خذ منه jump reset. okay يا ساتر، شفت كيف؟ ببساطة ببساطة ما سوى اي شيء. يا ساتر، يقول والله لا احلل ام ال save، احلل ام ال save، هذا ال save، احلل ام ال boost اقصد. okay يا ساتر، خذها من تحت. والله drop shot يا اخي شيء جميل. واللي نزلها يا ساتر، وهذا هدف هدف. يا الله وش قاعد يسوي ذا؟ والله ديب 5-5. شوف النتيجة. okay يا ساتر. الاول فجر والثاني صد. لا اله الا الله، ام العرق يا الهي، ذكروني بسيفاتي. شو المشي بس والدال العارضة، والله العظيم اقوى من كذا سيفات ما في. يا ساتر يا ساتر، شيك شيك شيك، قرايه قرايه، عارف اني بسوي double touch في الطريق، عارف خلاص لا تناقش. يا ساتر يا ساتر، والله اسمع الضحكة بس، ضحكه كيف سويتها انا. الو هذه صامله اللي بتدخل. nice nice، والله رفسه والله رفسه، والله العارضة، والله يا ساتر. الو يا ايه jump reset هذا ولا وش؟ ايش صد هذا؟ يوه ايش في؟ يا ساتر الهدف، يا ساتر، اغلبها بالحظ بس شوفوا كيف. يا ساتر يا ربي، والله العظيم سيفات سيفات ورا بعض كذا ما تقدر توقف خلاص. okay لا اله الا الله، هذا يبغى يصدم. damn والله damn. الو الو الو، مشي فيها ذا. okay يا طقطق، عطاهم assist وصدى بعد، والله يطقطق عليهم. لا اله الا الله، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. أوه. والله شفطها من المرمى، سحبها سحب. هذول كيف يصملون كذا ما شاء الله. انا خلاص افقد الامل بعد الصد الاولى، والله افقد الامل. okay 11. لا اله الا الله، كيف طقه ما ادري، طقه من فوق هذه هدف، هذه هدف. يا ساتر بس يا ساتر. شيك اللي بعده، قول بريوس. يا ساتر بريوس، شوفوا كيف. يا ساتر القراية، والله قرايه يا ساتر. ما ادري هو بالغلط ولا، انا اشوف انه قرايه صراحة، مو بالغلط. ايك عشان ما يصدمه بس. يا ساتر الجرة، روح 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 جيب هدف تكفى. ابغى التكملة، ابغى اشوف جاب هدف خوي ولا لا. لا اله الا الله، هدف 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 هدف. يا ساتر ال bench، يا ساتر يا ال bench. يا ساتر، وسريع مرة. okay okay، بيصد اللي بعده بعد. لا over كذا، over 3 صدات يا ساتر. okay اللي بعدها، اوب، over time 3 دقائق، ما اروح عبث والله. nice. شوف الزاوية الخايسة، يا ساتر يا ساتر. خوي يفزع، خوي يفزع، كلهم ما معهم boost اتوقع. يا ساتر والله صاملين. الو الو يا سيف، الو يا الصملة، الو يا الصملة، يا ساتر. okay قاعد صد، يو الله، تصدم ما تصدم مشكلتك. هذا ما ادري كيف صدع كذا. ها شو وقفها ذا؟ طقها في الارض عشان توقف، كيف ما ادري. اوه بالزاوية، يا صملة والله، صامل والله صامل. okay يا ساتر، يمكن صدفت، يمكن صدفت على النزلة. اوب finish، يا ساتر كم سرعتها ذي، والله مرة سريعة 101، لأنها صكت في العارضة، ولا هي أسرع صدقوني أتوقع. yep لأنها صكت في العارضة اللي فوق. okay لا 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 لا، بيوصل المرمى هناك يا ساتر. يو nice nice nice. ايه نبغى ننوع سيفات زي كذا، كلها بنشات ولا كلها. صح ان البنشات ممتعة. الو الو يا سيف، هذا bench مع خويه. لا اله الا الله، والله لا انسحب بعد هذا الهدف، خلاص. استغل كل نقطة في ال boost، كل ما تعنيه كلمة. وهذا يبغى يصدم. حلو يا بداش. ووب، ما ادري كم استخدم boost او انه ما استخدم boost، والله ما ادري. nice على اللفة، nice. okay هذا كلانات. هدف؟ لا يا الهدف، والله الصدة ذي شيء مو طبيعي اللي من بطن السيارة. okay هذا بيوصل هناك، يقلع السيارة، يلعب سيارة عشوائية شكله. والله سيارة غريبة، ايش فيه؟ okay ووب، nice pinch، nice pinch، والله nice، والله nice مرة بعد. إيه لا لا، كذب كذب كذب، انا ما اشوف انه ما ادري شلون صد كذا فجأة تغير اتجاهها، شلون ما ادري. okay 2، اوب، وديني على المرمى الثاني، وديني يا ساتر. okay ال save الاول، ال save الثاني، ال save الثالث، بسرعة بسرعة. ايوه ايوه هذا اللي اقصده، والله nice. لا اله الا الله، وش ال wave dash هذا؟ الو يا ال wave dash. كيف كذا؟ جاب العيد في النطة اللي ورا وصدها، يا ساتر. okay طيب تكمله، يمكن جاب هدف عليه. الو هذا pinch مع العارضة، تبي ولا بكيفك؟ والله تبي ولا بكيفك؟ الو طقه بالغلط. nice nice nice، هذه ما تدخل والله، ما تدخل. والله ما تبي تدخل، لا تناقش، ما تبي تدخل كورة. okay يا ساتر ال save والهدف اللي هناك، لا اله الا الله يا الهدف، والله جامد. okay هذا شو اسمه kick off ومهزوم، لو تلاحظون النتيجة. بوب، كيف هذا save؟ هذا مو ب save الله يسعدك، pinch هذا، هذا pinch شيء، هذا ما في اي save في الموضوع. هاي صدفت ماس، سقع في العارضة وما ادري ايش صار، صدفت و overtime وفازوا، كيف ما ادري. وهذا قام متزحلق، يا ساتر يا ساتر يا ساتر. بوب العارضة، هدف damn، والله ما توقعت يسوي pinch. شوف هذا ال pinch فوق، يا ساتر والله nice. هذا بينزل كرة على طول، لا اله الا الله، وشلون صده ما ادري. الو خلي الاستهبال ينفعك يا ازرق، خلي الاستهبال ينفعك. الو ثلجها، ايش فيها؟ والله nice. بوب يصد ثانية، يا ساتر والله يا ساتر. هذا صامل صامل، الا بصد والله ما اخليك تجيب هدف. بوب. عرضتين يا ساتر. okay ايش قاعد تسوي؟ لا تقولي بصدق كذا. يا ساتر قام يطقطق عليهم. okay صدم خويه ولا وش هذا؟ وصد صدتين ورا بعض. صدم خويه بالغلط ولا وش ولا قاصد ولا ايش؟ الو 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 الو، كيف رقت الكورة وهي نازله؟ كيف؟ الو يا الصمله. okay بيصد بيصد بيصد. يقطع ام القرايح، يقطع ام القرايح بال cover اللي ورا. يا ساتر. وشوف ال save. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ال save والله حركة بطن السيارة هذه جامدة جامدة، حقت يو حقت save. شيك شيك على ال save. الو قرايه قرايه، لا حد يقول لي صدف، قرايه هذه. وهذا هدف على طول bench، والله العظيم شيء جامد. nice. عادية ذي صراحة، صح انها حلوة كطريقة بس عادية ان قاعد تمشي بخفيف. يا ساتر ما تبغى تنصد ذي. save ووب nice، سحبها من جوا المرمى. شوفوا اللمسة، شوفوا اللمسة يا ساتر. okay هل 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 nice كل شيء nice والله nice. okay okay okay، لا اله الا الله، والله جابها. يعطيكم العافية على المشاهدة، ان شاء الله استمتعتوا. للامانة اقسم بالله السيفات شيء مو طبيعي، شيء مو طبيعي. يعني يوريك كيف قاعد يقاتل عشان يصد هذه الكورة، يسوي العجب عشان يصد الكورة، وفي بنشات وفي team work وفي كل شيء. يعني عبارة عن يمكن 3 4 اشياء اللي هو سيفات، بنشات، team work، واهداف، كلها في epic save. تخيلوا هذا الشيء. يعطيكم العافية، ان شاء الله استمتعتوا، واكتبوا لنا تحت في الكومنتات ايش تبون الحلقة الجاية من ردات الفعل. يعطيكم العافية، كل شوي يعطيكم العافية، بس يعطيكم العافية صدق على الدعم. شكرا لكم، وانا اراكم على خير في امان الله. سلام.